سلام البنات، مرحبا بكم في لاشين ديالي نينا بيوتي 19. اليوم جيت لكم فيديو جديده اللي كنتمنى تعجبكم، وهو اول سواب ليا مع لا بيل اسوما ديال لاشين كراميل اللي غنخلي لكم لاشين ديالها في صندوق الوصف. وكنتمنى بزاف انكم تمشيو تشجعوا هاد لاشين لانها فريمون الميريت. كدير بزاف ديال الوصفات طبيعيه، دي زاستوس، حتى تو سكي ماكله كديرو. قررنا اننا ناخذ واحد البودجي ديال 200 درهم، وكل وحده منا غتحاول تجي غير هذيك 200 درهم وتاخذ 10 برودوي. سي لو ماكسيموم اللي نقدروا ناخذوا بهم. انا بيرسونيلمون تقاتلت على هذيك 200 درهم باش ناخذ بها دي برودوي على بورتي ويكونوا مهمين، و 90% يكونوا زوينين و تقدر تحتاجهم على بورتي اون ميم طون. غنخلي لكم لو لين ديالها باش تشوفوا حتى نتوما شنو درت ليها انا في لو سواب، وغنبدا لكم بلو سواب ديالها اللي جاني في هذا البوكس بحال هكا. صوباتو بالبابي كادو، درتو زوين. ابري صيفطات ليا دي تروك اللي انا وصفتهمش ليها، ديزولي ما شيري نسيتهم. صيفطات ليا دو شوكولا، صيفطات ليا هاد جيلي بيلي، وسمحي لي حيت حليتهم قبل حيت جي با بو زعما ريزيستي نتسنى حتى نصور لا فيديو. هذا صيفطات ليا دي بسكوي اوسي، هذا البسكوي وهذا، ويمكن شي حاجه اخرى يمكن حتى هي كليتها ما عقلتش. ديزولي مابيل. اول حاجه غنبدا لكم بها هي هاد لافوي اللي كتبات ليا فيها شنو غادي يكون فيها في السواب. غنبدا لكم باول حاجه. كتبات ليا هادي اللي عجبتني بزاف، فيها يوتيوب وفروم كراميل تونينا بيوتي 19. ميرسي بوكو ما شيري. كتبات ليا فيها على بلو بيل مامون au monde. Merci, j'espère que ça te plaira. Pour l'emballage, il n'y a pas de souci ma belle. كلشي اللي جا من عندك زوين. alors غادي نبداو بالرقم واحد، هو اللي فيه سي بور عمران. alors سي بور عمران شنو غادي يكون؟ نقلبوا على نمره واحد. نمره واحد هي هادي. بون سا سون لي لانجيت غادي يكونوا. سمحي لي غادي نخسر لك لومبالاج وكلشي الخدمه ديالك باش نشوف شنو درتي ليا. نحاول نسربي. وي سي دي لانجيت ديال بومبيرس. اللي كيعجبوني في هاد لي لانجيت هما هاد اللعيبه هادي لي براتيك زوينه. ميرسي بوكو ما شيري، ميرسي دو لا بار d'Amran. ندوزو لو نيميرو 2 فيه pour la protection intime quotidienne. protection intime quotidienne numéro 2 هي هذه protection intime يقدر يكون شوفوا شنو هما. فوالا سمحوا لي. وي اكزاكتومون سي سون دي سيرفييت ديال لا مارك اولويز. هما هادو. ميرسي. غندوزو نمرة 3. un indispensable pour tes belles dents. Dentifrice 3 يكون عندنا dentifrice c'est sûr. اللي بغيت نقول لكم غادي يبان لكم 200 درهم ما تقولوا قليله، ولا كاين ناس يقولوا لا نجيبوا بها بزاف، مي سي دور باش تاخذ شي حاجه دو كاليتي او ميم طون تكون زوينه. سي دونتيفريس ديال لا مارك كريست حتى هو زوين. دايوغ راه كاين في لي غران سورفاس. اللي خرج جديد هو هذا ديال تفيدي وايت ديال تبييض الاسنان زوين. ميرسي ما بيل. نبقى نقول لك ميرسي تنسالي هادشي. alors qu'il numéro 4 c'est notre sponsor officiel pour nos ongles. ah oui غادي يكون soit le dissolvant soit le coton. numéro 4 وهذا باش عجبتني كراميل بات العيبات. هادشي عرفتي قتلاتني صعدني. انا ما درتش لها بحال هكا. انا داكشي كنت درت سكوتش حيت كانت عندي بزايده خصها تخسر ليا وانا كثر هكا كراميل با بلوس. جي كرو سي لو ديسولفون. وي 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 كراميل هادشي لصقتيه بزاف خصيه يهرب كتفتيه. وي سي ان ديسولفون هو كيبان ليا من هنايا. هذا سي ان ديسولفون ديال لا مارك مادونا. وي سي ان سبونسور
ديالنا. الوغ كاين حاولت ندير هاد ليكم سواب بالزربه باش هكا ما نعطلش عليكم وتعرفوا لو سواب اللي داز بيناتنا. Pour le numéro 5, c'est pour avoir une peau bien hydratée. غادي تكون une crème hydratante 5. راه كما كتشوفوا انا بغيت نحل معكم لو سواب، راه ما حليتوش ديجا، ما عنديش فكره عليه زعما اسي. يقدر يكون جاني الفضول اخريت لا فوي، مي ما حاولتش نحل هذا الشيء، بديت نحلو معكم. وي سي لا مارك ايدرما سوفت ويلارغون بيو كريم دو سوان هيدراتونت اي نوريسونت سون بارابين. هادشي اللي عجبني في هاد لا كريم، سي سون بارابين. وهاد ايدرما كنشوفها في لي هيدراتونت اللي كيكونوا يمكن في صالون دو كوافور، كتكون فيهم ريحه اللوز، ريحه l'argan, كيكونوا بزاف ديال الروايح. Numéro 6, tu vas t'en servir avant de dormir. Tu vas t'en servir avant de dormir. 6. ما عرفتش. او نو قولي لي ديال نيفيا كنت بغيت نجربو. Oh, merci beaucoup ma belle, c'est gentil. Un démaquillant double action. Merci beaucoup ma belle, c'est gentil de ta part. كنت بغيت نجربو، سمعت عليه بزاف، كنت كنتسنى غير واحد ديال غارنيي يسالي ابري عاد نشريه. ميرسي بوكو سي جونتي، جو في ليسايي ونرد عليكم في توب اي فلوب. alors 7 sans lui ta douche sera incomplète. Un bain douche 7. قلبوا على 7 باش هكا نقول بوا لي زيتاب. 7 oui. يكون ديال الفوشي. 7 والله الا كامل داير هادشي بالنيه ديالها، عرفتي سداه بحال ما غاديش نحلو غيبقى يس ديال الفوشي. كراميل خصني ندير انا وياك اون شين وحده، حيت عندنا الافكار بزاف مقاربين. هاد لو باندوش كنت بغيت نجربو، حيت عندي دايوغ ديال الفانيلا، وقلت طلعت لي ديك الريحه في راسي، سورتو دابا مع الصيف يفو شونجي هذاك الريحه، حيت الفاني كتجيني انا سورتو الصيف كيجي فاني، حيت الي اسي فورت. جبت لي هذا ديال مونغ مانغو باندوش شاور جيل، وهذا سورمون تكون الريحه زوينه ديالو. انا كيعجبني المونغ ناكلو مي نديرو جامي تيستي. سا سو سون لو مونغ، الريحه زوينه. ميرسي بوكو ما بيل، والله سي دي كود كور هذه اللي صفتي ليا، سي جونتي دو تا بار. Alors, pour 8, je pense que ça va être utile et surtout pratique pour les cheveux. جربيه وردي عليا الخبار، بيان سور غنجربو نرد عليك الخبار. كاين نيميرو قلنا 8 شنو غادي يقدر يكون؟ هذا سي 10. الوغ 8 معرفتش نكون شامبوان سيك. جو كرو با يكون ان شامبوان سيك، حيت هنا كتبات ليا sans lui. Non, je pense que ça va être utile et surtout pratique pour les cheveux. ولا تكون اون موس. شنو يدوز alors là c'est corps et souplesse, cheveux revitalisés, brillants et soyeux. ديال بيفاز. هاد البيفاز ولا بايفاز، هاد لا مارك زوينه بزاف. دايوغ يلا خديت واحد لا كريم pour lisser les cheveux، و سي ان كتحبس الحراره ولا شالور على الشعر، وحتى هذا زوين بغيت نجربو. ميرسي بوكو لي خطيك عليا يا كراميلاتي. هادو pour les cheveux secs dry hair زوين. ميرسي بوكو سي جونتي، حتى هو غادي نجربو. alors بقاو لينا دو برودوي نوف. tu vois l'utiliser avec numéro 6 c'est le démaquillant des yeux. غادي يكونوا des discoutants. يس فوالا هادو دي ديسكوطون دايلي كلير. هادو ديال لا مارك سيبتونا، كيكونوا حتى هما في لي غران سورفاس. فوالا
فيهم 40 وحده. Le dernier produit, ça nous sauve la vie et surtout pendant l'été. Ça nous sauve la vie pendant l'été. غادي يكون deodorant. غيكون deodorant ديال لي زيستيل. يس نيفيا. وي هو هذا. دايوغ عندي لو ميم مي اون فول سايز، عندي الفورما لا فورم كبيره. هذا زوين، سي بوكيت كيدار في الشنطه ديالكم ولا في هذا في لو ساك ديالكم. الي براتيك اوتيل زوين. انتي ترانسبيرون بيرل بيوتي زعما ريزيستي 48 اور سي فري. مي المشكل اللي في هادو خصك 24 تغسل، ماشي تزيد ويل على ويل على ويل وتزيد نيفيا. كيولي ريحه اخرى، كتولي ريحه ديال الفلالس. الوغ نيزيتي با انكم ما تفكروش انكم تبقاو تيزيتيو تغسلوا ولا ما تغسلوش، لا خصكم تغسلوا. الوغ كان هذا هو لو سواب ديالي مع كراميل. كنقلب واش نسيت شي حاجه. الوغ كانوا هادو هما لي 10 برودوي من عند كراميل. فريمون صا في ان غران بليزير ان لو بروميير سواب ديالي يكون معاك. اوسي لي برودوي فريمون عجبوني. ميرسي بوكو. ونبغي نقول لكم ماشي ليسونسيال هو لو بودجي ولا لو مونطون اللي غادي ديروه بيناتكم، مي ليسونسيال انكم تشريو داكشي زعما باغ امور. ماشي ضروري يكون غالي وماشي ضروري يكون رخيص pour vous exprimer. l'essentiel que تشوفوا داك البيرسون شنو محتاج. n'importe quoi يقدر يكون غالي ولا رخيص، ما تشريو ليه الحاجه اللي هو بغاه و ça va lui faire plaisir. c'est le geste qui compte. merci beaucoup ma belle, c'est gentil de ta part. نقول لك gros bisous. merci beaucoup. ان شاء الله شي سواب اخر وبيجي اخر. merci beaucoup.